من تتعلق بإنسان وتضوج إذا ما موجود، تحس اكو حرقة هنا تصير بصدرك إذا هو ماكو. هذا حب نفسي. واكو حب عشرة، إنسان تتعاشر معاه فترة من الوقت تشوفه صار جزء من حياتك وتشوف نفسك صارت جزء من حياته. واكو حب كياني، تعشق إنسان بكل كيانك، تحبه بعقلك، تحبه بقلبك، تحبه بروحك، تحب كل شيء بيه، تحب كلامه، تحب منطقه، تحب السمعة، تحبه من يتكلم، كل شيء بيه تحبه. مو تحب جزء وتترك جزء.